قصة الديك رعد. في يوم من الأيام، في مزرعة جميلة مليئة بالحياة، كان هناك ديك يعرفه الجميع بصياحه العالي والمميز. كان هذا الديك يستيقظ قبل بزوغ الفجر، يصعد إلى أعلى سقف الحظيرة ليصيح بأعلى صوته، معلنا بدء يوم جديد. ذات ليلة لاحظ الديك رعد شيئا غريبا. رأى ظلا يتسلل بالقرب من الحظيرة، حدق جيدا واكتشف أنه ثعلب ماكر يتربص بالدجاجات الصغيرة. شعر رعد بالخطر وقرر أن يفعل شيئا لحماية أصدقائه، لكنه كان يعلم أنه بحاجة إلى خطة ذكية، فلا يمكنه التغلب على الثعلب بمفرده. مع بزوغ الفجر بدأ رعد بالصياح، لكن هذه المرة لم يكن صياحه عاديا، كان صياحه مشوبا بنبرة تحذيرية. فهمت الحيوانات أن هناك شيئا غير عاديا. استيقظت بسرعة وبدأ رعد يطلق صيحاته المتعددة، كانت أشبه بالرموز، ففهمت حينها الحيوانات خطته. أولا، اندفعت الأبقار نحو الحظيرة وبدأت بإخافة الثعلب بذيولها، ثم جاءت الأغنام ووقفت حاجزا أمام مدخل الحظيرة، مما جعل الثعلب يشعر بالتردد. أما الدجاجات فقد تجمعوا في الزوايا العلوية من الحظيرة بعيدا عن متناول الثعلب. أخيرا انطلقت الكلاب الحارسة التي كانت تعيش في المزرعة نحو الحظيرة بعد أن سمعت صياح رعد المتكرر والمختلف. حينها عرف الثعلب أنه قد تم اكتشاف أمره وأنه في ورطة كبيرة، فهرب بسرعة إلى الغابة المجاورة. وبعد أن ابتعد الخطر، اجتمعت الحيوانات كلها حول رعد وشكرته على شجاعته وذكائه. عرف الجميع أن صياح رعد لم يكن مجرد صوت عادي، بل كان رمزا للشجاعة والتنبيه. ومنذ ذلك اليوم أصبح رعد بطلا في المزرعة، ولم يكن أحد يستهين بصياحه. عرف الجميع أن رعدا ليس فقط منبههم اليومي، بل هو حارسهم الأمين الذي سيظل دائما في خدمتهم وحمايتهم. وهكذا عاشوا جميعا في أمان وسعادة، يشكرون الديك رعد كل يوم على إنقاذهم وحمايتهم.